عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة 502، ونتوقف فيها مع الآية 11 من سورة الرعد، وقد عرضنا لجزء منها سابقا. قول سبحانه وتعالى: لا معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. نتوقف مع الجملة القرآنية التالية: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يعني هذه الآية مشهورة في الاستدلال بها، ولكن الناس يستشهدون بها دون أن يطبقوها. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم، بمعنى أنه كما في الهداية أنت تشاء الهداية، فربنا سبحانه وتعالى بيشاء لك الهداية ويزيد هدايتك، وتعرضنا لهذا سابقا. برضو إذا أردت أن تغير ما بنفسك من خضوع وخنوع ورضا بالاستبداد، شاء الله لك هذا التغيير. أردت أن تغير ما بنفسك من خضوع إلى عزة، وأن تتحمل النتيجة مؤمنا بالله جل وعلا، الله سبحانه وتعالى يشاء لك هذا طالما أنت شئت هذا. إذا شئت أن تبقى خاضعا ذليلا يتحكم فيك المستبد، الله سبحانه وتعالى يشاء لك هذا. من هنا فإن الله سبحانه وتعالى إذا اعترف الناس بمستبد ظالم اعترف به جل وعلا حاكما عليهم، لأن الناس هم الذين اختاروا هذا، هم الذين شاءوا هذا. كما يشاءون الضلالة فيضلهم الله أي يزيدهم ضلالة، وكما إذا شاءوا الهداية يزيدهم الله هدى، أيضا إذا شاءوا الخنوع والذلة وشاءوا أن يخضعوا لحاكم مستبد يكون حاكما وملكا عليهم، فالله سبحانه وتعالى يعترف بهذا الملك ملكا عليهم. ونتذكر أن فرعون ربنا اعترف به ملك على المصريين، بل أمر موسى وهارون هم لما يقابلوا فرعون فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. ربنا مش بعت موسى وهارون إلى المصريين صفر على الشمال، ربنا بعت إلى فرعون وقومه، إلى الدولة العميقة، دولة فرعون والملأ اللي حواليه، لأن هم دول بقى الذين يعترف بهم المصريون حكماء عليهم أو حاكمين عليهم ويخضعون لهم. فالمصريون شاءوا هذا فشاء الله لهم هذا، وهذا ما يحدث حتى الآن. طالما الناس بترضى بالظلم فخلص ربنا يرضى لهم ما رضوا بالأنفسهم. الله سبحانه وتعالى يقول: ألم ترى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. هنا ملك ظالم وكافر، وربنا بيقول أن آتاه الله الملك. إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي ويميت، قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. يعني ربنا بيتهموا بالكفر، لكن بيقول أن آتاه الله الملك. ليه؟ لأن الناس رضوا به ملكا عليهم، فطالما رضي الناس به ملكا عليهم رضى الله به ملكا عليهم وآتاه الله الملك عليهم. وفي قصة موسى في سورة الكهف مع العبد الصالح، ربنا سبحانه وتعالى يقول: وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. ده ملك ظالم وبيغتصب وبيسرق وبينهب السفن، لكن ربنا بيقول: وكان وراءهم ملك يعترف به ملكا عليهم، لأنهم شاءوا أن يخضعوا له. إذا من هنا بقى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا بأنفسهم، إن ديت مسؤولية القوم. إذا شاءوا الخنوع والخضوع والذلة شاء الله لهم هذا، واعترف رب العزة جل وعلا بهذا الملك المستبد حاكما عليهم، لأنهم هم الذين شاءوا هذا. إذا وقفوا وغيروا ما بأنفسهم، غيروا الذلة إلى عزة، وقاموا يطلبون حقوقهم وغيروا أخلاقهم وأنفسهم إلى أن يكونوا أعزاء،
شاء الله لهم هذا. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وفي قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.